بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد، أنت نور السماوات والأرض، ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن ومن عليهن. أنت الحق ومنك الحق، ولقاؤك الحق، والجنة حق والنار حق. لك اللهم أسلمنا، وبك آمنا، وعليك توكلنا، وإليك أنبنا، وبك خاصمنا، وإليك حاكمنا. فاغفر لنا يا ربنا ما قدمنا وما أخرنا، وما أسررنا وما أعلنا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم إنا نسألك أن تأخذ بنواصينا إلى طاعتك، وألهمنا يا ربنا اتقاء سخطك، وعافنا اللهم من التهالك على المال والجاه، والسعي وراء اللذات، والاستغراق في الشهوات. ولا تجعل عبوديتنا إلا لك، حتى لا نحب إلا ما ترضى، ولا نكره إلا ما تسخط. وأغننا اللهم بالعلم، وزينا بالحلم، وارزقنا العفاف والتقى، وحببنا ما يرضيك عنا، ولا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وتوفنا مؤمنين، وألحقنا بالصالحين. اللهم لا سعادة إلا باتباع ما أمرت، والاستجابة لما دعوت، والاستقامة على ما شرعت. فارزقنا اللهم صدق الاتباع، وقنا سوء الابتداع. واجعلنا يا ربنا ممن استجاب وأناب، وامتثل واستقام، وحررتهم عبادتك وحدك من خوف ما عداك، فكانوا ممن قلت فيهم وقولك الحق. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون، لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم. اللهم إنا مذنبون مسرفون، فاغفر لنا يا ربنا خطايانا، وأكرمنا بتكفير السيئات، ومضاعفة الحسنات، ورفع الدرجات. واجعلنا اللهم ممن أورثتهم خشيتك نورا في القلب، وطهارة في النفس، ويقظة في الضمير، وسدادا في القول، وصلاحا في العمل، وسلامة في الاتجاه والسلوك. وآتنا خير ما تؤتي عبادك الصالحين. اللهم لا عز إلا في الذل لك، ولا غنى إلا في الفقر إليك، ولا راحة إلا في الرضا بما قسمت. فذلل لطاعتك قلوبنا، وعافنا واعف عنا يا رب العالمين.